السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مشاهدي الكرام متتبعاتي الكرام، كنتمنى تكونوا بخير وبألف صحة وعافية. مرحبا بكم دائما في قناة سوكي شانيل. اليوم غادي نحضر لكم واحد من افضل الزيوت اللي ضروري خصهم يكونوا عندكم في الدار بحكم الفوائد ديالو، اللي هو زيت الحامض كيف ما كتشوفوا في الصورة. وبالنسبة للمقادير بطبيعة الحال غادي نحتاجوا الحامض مقطع على طروفة صغار، يفضل يكون حامض صفر. وعندنا كذلك هنا واحد الاناء زجاجي اللي غادي نحتفظ فيه بالزيت ديالي، هو باش عبرت الزيت. هنا يمكن لكم ديروا زيت الزيتون او الزيت النباتيه باش كطيبوا عادي. انا راني درت الزيت النباتيه. وعندي كاس غير مملوء من الماء عادي ديال الروبيني كيف ما كان. ودابا غادي نبداو في التحضير ان شاء الله. غادي ناخذ دوك الطروفه ديال الحامض، غادي نوضعهم في واحد طنجره وغادي نضيف عليهم الماء، وكذلك غادي نضيف الزيت النباتي. لانني غادي نطيب هاد المقادير كلها مع بعضياتها حتى ما يبقاش الماء في الطنجره، تبقى لي غير الزيت ديال الحامض. بالنسبه لهاد القنينات راه يمكن لكم تشريوهم ويمكن لكم تحتفظوا بهم الا تسالت لكم مايونيز ولا شي حاجه. هانتوما انا راني درتو كيغلي فوق نار هادئه باش يطلق لي داك الحامض مزيان. الفوائد ديالو كديروه مع العظومه مع القشور مع كل شيء، يعني كتحطوها نيشان وكتبقاو تحركوا ساعه بحال هكا. هاد الزيت هذا البنات راه عنده بزاف ديال الفوائد، مزيان لتمدد الجلد، كيفتح لون البشره، كيفتح المناطق الحساسه، كينقص من البقع الداكنه في البشره، كيقلل تساقط الشعر، كيقلل الظهور اللي عنده مشكل ديال القشره. في الفروه الراس راه زوين ليه لانه غني بفيتامين دي مضاد للاكسده. رائع جدا هذا الزيت. وكيف ما كتشوفوا الا حضرتوه في الدار راه غادي يكون احسن، يعني طبيعي 100% وثقه، وكتعرفوا شنو كديروا على البشره ديالكم. يعني ماشي بحال شي حاجه كتشريوها ما كتعرفوهاش باش مصنعه، واش فيها شي مواد كيميائيه ولا. المهم كتبقاو تخلطوا في داك الزيت مع الماء والطروفه ديال الحامض حتى كتبقى لكم غير الزيت، ما كيبقاش يبان لكم الماء، كتبقى غير الزيت. غادي تصفيوها من هذوك الطروفه ديال الحامض. كيف ما كتشوفوا معايا انا هنا صفيتها، كديروها في الصفايه عادي يعني غير باش تحيدوا دوك الطروفه ديال الحامض. ومن بعد كتاخذوا الزيت ديالكم بالصحه والراحه، كديروها في القريعه، كتحتفظوا بها شحال ما بغيتيو ديال الوقت، كتبقى تاخذوا منها. وبطبيعه الحال حاولوا ما امكن انها طيب مزيان، يعني ما يبقاش فيها حتى شويه د الماء باش ما تفسدش ليكم، باش تصبر مزيان، يعني تبقى طيب حتى يبقى غير الزيت فريمون بوحدو، وكيكون واخد دوك الفوائد والريحه ديال الحامض. يعني انا كنفضل ندير هاد الزيت هادي في الدار، راه غير مكلفه وبسيطه كيف ما شفتوا، وطبيعيه 100%، كدير على البشره ديالك بعينيك مغمضين، يعني رائعه جدا. وعن تجربه حتى النتائج ديالها زوينين بالنسبه لتمدد الجلد وبالنسبه للبقع الداكنه. يمكن لكم ديروها في المناطق الحساسه باش كيف ما يمكن لكم تخلطوها مع زيوت وحدين اخرين بحال زيت الجليسيرين اللي كتعطي حتى هي فوائد رائعه جدا. كانت هذه هي الوصفه ديال اليوم، كنتمنى انها تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وزر الجرس باش توصلوا بكل جديد ديال القناه. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.